بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا احنا بنشتغل في معمل تحاليل طبية، بيواجهنا كتير جدا ان الجهاز السنترفيوج بيقوم يعطل وما بيشتغلش وبيتوقف عن العمل اطلاقا، ودوت الجهاز ده جهاز مهم جدا في اي معمل تحاليل طبية. حاجة من الاتنين، يا اما تقوم ترمي الجهاز وتقوم تشتري جهاز جديد، يا اما تقوم تعمل له صيانة، يا اما تتعلم في هذا الفيديو ان شاء الله ازاي تقوم تعمل صيانة للسنترفيوج. نبدأ نخش في الفيديو عشان ما نطولش عليه. جهاز السنترفيوج طبعا ده جهاز طرد مركزي. هنبدأ نقوم نحط الفيشة الأول ونبدأ نختبره ونشغله. طبعا أنا شغلت التايمر أهو، وطبعا مش شغال خالص، متعطل عن العمل، لا يعمل خالص. هنبدأ نخلع الفيشة ونبدأ نقوم نقلب الجهاز. طبعا أنا عاوزك تقوم تركز إن في خلف الجهاز في 4 مسامير، 4 مسامير هنقوم نفكهم، اللي هم المسامير المربوطين دولت اللي انا بشاور لك عليهم. هنحضر بس مفك ونبدأ نفك مسمار مسمار، وهنكون واكون حريص ان المسامير ديت وانا بفكها ما تضيعش مني. طبعا في هنا اهوت شايفين 3 صماويل، ال3 صماولة اللي هم 10 او 15 او 13 دولت اللي هم قاعدة الموتور. طبعا انا بفك المسامير اللي هي البورمة باي مفك صليبة يكون متوفر عندي، وهبدأ افك كده الصورة واضحة افضل. تغيير الشربون للسنترفيوج امر سهل جدا. انت ما عليك اللي انت تقوم تشتري الشربون او تخلع الشربون القديم وتروح تقوم تشتري شربون جديد، وبعد كده هو طريقة التركيب هتتعلمها من الفيديو. كده انا فكيت المسامير اللي هي القاعدة، هلاقي خرج معايا على طول الموتور والشربون، بس براحة عشان ايه السلوك انا مش عاوز افكها عشان ايه ما اطولش في الفيديو. هاجي دلوقتي بس اعدل لكم الشربون. هلاقي هنا هو غطا عامل زي غطا الجيركن او غطا الازازة السوداء، لونه اسود، حضراتكم كده شايفينه اسفل الموتور طبعا موجود اهوت. هبدأ انا هفكه طبعا، وده بيتفك ايه بايدي، يعني مفيش فيه اي صعوبة خالص، اللي هو الغطا الاسود. وطبعا بعد ما بشيل الغطا دوت باجي تحتيه الشربون طبعا بيتم شراؤه من عند اي محل بيبيع ادوات كهربائية. ادي الشربون اهو القديم، هحاول بس اطلعه لحضراتكم، متاكل، وطبعا الشربون دوت متاكل على الاخر. فابدأ افك الشربون المواجه للجهة الاخرى بنفس الطريقة، واكون حريص جدا على السلوك، يعني ملفش جامد او بوظ السلوك. وادي الغطا الاسود الاخر طبعا وما انا افكه اهو ده، طبعا واضح جدا لحضراتكم في الكاميرا. هبدأ افكه سهل جدا، يعني هو غطا زي غطا ازازة او غطا جيركن او اي غطا، سهل جدا الفك. طبعا الغطا دوت مش هيلاقيه عند راجل، فبعد ما افكه بشيل طبعا الشربون، اجد الشربون طبعا متاكل على الاخر، يعني ادي الشربون اهوت متاكل جدا جدا ومفيش فيه ايه الا قطعة صغيرة. فهبدأ اجيب الشربون الجديد، وطبعا لو انا قارنت ما بين الشربون القديم والجديد هلاقي ان الطول مختلف، يعني هنا ده الشربون قليل جدا وهنا الشربون طويل، يعني ده متاكل، فبالتالي ما بيوصلش الاشارة او الكهرباء، فبالتالي ما بيحصلش عملية ايه دوران للموتور نظرا لعدم وصول الكهرباء الى الموتور. طبعا ادي كيس اللي فيه الشربون جديد، وادي كيس اخر اهو. كل ما انا اعمله اللي انا هطلع الشربون، وطبعا لو انا قارنت ما بين القديم والجديد هلاقي برضو فيه ايه قصير
ودوت متاكل. لكن انا هفضل اجيب الشربون بتاع الجهاز الاصلي اللي هو بيبقى نازل بيه، وبيجي مع كل جهاز طبعا سنترفيوج كيس شربون. ارجو ان انت تقوم تحتفظ بيه لانك انت هتقوم تحتاجه. يعني لو بصينا ادي الشربون اهوت، نفس المقاس طبعا لكن الطول مختلف. دي متاكله جدا، يعني متاكل نصها 50% منها، فبالتالي خلاص مش هتقدر. ممكن من الشربون ده انا اشد السلكه بتاعته اللي هي بنسميها السوسته واشغله تاني او ازنقه، لكن فيما بعد مش هيقوم يشتغل معايا. فابدا اركب طبعا الشربون زي ما انا فكيت. هبدا اركب الشربون بالطريقه اللي انا فكيت بيها، لكن اكون حريص طبعا ان انا اركب الشربون وادخل كل السوسته، لان طبعا الشربون ده هيكون طويل فهلاقي فيه صعوبه وانا بضغط وانا بدخل السوسته بتاعه الشربون. لو احنا بصينا ادي برضو الشربون القديم وادي الجديد، يعني لو انا حطيت الاتنين جنب بعض، ادي الاتنين القدام اللي مخلوعين منه اللي كنت شغال عليهم، وادي الاتنين الجداد. اقرب لكم من الكاميرا انا اهي وضحت الصوره. القديم طبعا قصير جدا، بس طبعا انا لو شديت السوسته واشتغلت شويه ممكن يشتغل معايا، لكن في بتاع دوت من داخل السوسته الواير دوت هيقوم يتقطع معايا، فبالتالي انا كاني ما عملتش حاجه. هبدا بعد كده هو اركب الشربون. وطبعا انا لما اجيب الشربون لازم أنا اجيب شربون بنفس المقاس وبنفس المساحه، واشوف الشربون القديم اخده الافضل واجيب واحد زيه، بدل ما انا اجيب شربون عريض شويه او تخين شويه، لان في بيتباع الشربون دوت باشكال كتيره جدا ومتوفر باشكال كتيره جدا ومربع. ممكن المربع بتاعه يكون طويل شويه او قصير ما ينفعش يركب معايا. فابدا اركب الشربون زي ما انا كنت ماسك الجهاز، همسكه بنفس الطريقة علشان مبوظش السلوك، وابدأ احط الشربون بهذه الطريقة في المنيم بتاعه او في الهاوس بتاعه او في البيت بتاعه. طريقة سهلة جدا، وركزوا كمان وانا بركب الشربون. وفي الاخر بضغط على السوستة علشان اعرف اركب الغطا. طبعا السوستة ديت اضغط عليها من على الجنبين وانا بضغط عليها لجوه زي بهذه الطريقه، يعني من على الجنبين كده بصوابعي، واضغط عليها لغايه اما تقوم تبات جوه كويس جدا علشان اقدر اقفل الغطا جامد عليها، واكون يعني حريص جدا ان انا اكون مبيت جزء كله جوه. هي ركبت تمام جدا الحمد لله. هبدأ بعد كده هو بعد ما ركبت بهذه الطريقة وما انا جايب الكفر او الغطاء بتاعي، وابدأ الففه. طبعا هو عامل زي غطاء الزجاجة في الغوص بيقوم يلف على طول بسهولة، وطبعا ده بلاستيك ما لففوش جامد عشان الغطاء ما يتقطمش مني. لما اتأكد اللي هو راكب كويس خلاص يكفي، هذا يكفي يعني. بعد كده نجيب شربون الجهة الاخرى وهبدأ انا بركبه. طبعا الاستاذ يكون انت لابس جلافز، لان الجلافز طبعا هيحميك، لان الشربون بيبقى لونه اسود فبالتالي هيقوم يسود الايد يعني. فادي الجهة الاخرى هجيب برضو الشربون الاخر واركبه نفس الطريقة، مفيش فيها اي جديد. هو انا مدخله في المنيم واكون متأكد ان السوستة طبعا مش ظاهر منها اي حاجة، وعشان الغطا يركب عليها. الشربون طبعا بهذه الصورة انا حبيت برضه اوضحها لكم. اهي السوستة دي كلها لازم تبات جوه، لازم يتم عملية تبييت ليها جوه بهذه الطريقة. بضغط كمان على جانبين النحاس وباتت هي كويسة جدا. بعد كده اجيب الغطا الاسود دوت وابدأ انا مركبه. هو طبعا الغطا بيلف معايا بطريقة زي غطا الازازة بالظبط.
ثانية واحدة. عملية التركيب الشربون دي سهلة جدا كده. في ناس كتير جدا جهاز يوم يعطل معاهم في المعمل، لما يوم يتصل بحد ويجي ويقوم يصلحه له، يكون عنده ضمير، او ممكن يقول له لا خلاص الجهاز دوت باظ، اشتري جهاز تاني، الموتور اتحرق. زي ما بيحصل كتير جدا من استغلال بعض الناس اللي هم ما يكونش عندهم ضمير، يجي مثلا يقول له وحدة الكترونية باظت اللي هي بتطلع تيار مستمر عشان تشغل لك الموتور. ممكن يقوم يقول لك الموتور محروق، ادام هو مش شغال يبقى الموتور محروق على طول مباشرة كده، عاوزين نغير موتور. طب ما هو جهاز سنترفيوج اساسا او جهاز الطرد المركزي ما هو الا موتور، يعني انت هتقوم تغير الموتور. طب بعد ما تقوم تغير الموتور اغير موتور على الجسم بتاعه، طب ما انا اشتري واحد جديد وخلاص. فبالتالي عملية الصيانة للسنترفيوج سهلة جدا. هما العطل الوحيد اللي بيحدث فيه ان بيتم الشربون دوت بيتاكل مع كتر الشغل ومع كتر الاستخدام، فبالتالي يتم عمل صيانة ليه عن طريق تغيير الشربون. لكن في بعض الناس كتير جدا يقول لهم لا ده الموتور اتحرق خلاص نغيره، وده حصل كتير جدا وتعرضنا لمواقف كتيرة جدا من بعض الناس اللي هم كانوا بييجوا يقولوا الموتور محروق او الجهاز خلاص بقى بيه عطل كبير جدا ما بيصلحش. ما نعرفش ليه يعني، مع ان الموضوع سهل جدا، والصيانة بتاعته طبعا زي ما حضراتكم شايفين لم تستغرق معايا 10 دقايق اسف. بس احنا طولنا شوية في الفيديو عشان الشرح بس وكل يقوم يستفاد. هبدأ اربط المسامير تاني، ولاحظوا ان دوت سنترفيوج طبعا بيلف معايا، فلازم انا اقرط على المسامير جامد، بس ما اقرطش عليهم لان انا اكسر مسمار وانا بربطه او ابوظ القلاووز بتاعه او ابوظ الصليبة بتاعته، اعمل فيها حاجة، فبالتالي تكون سهلة الفك لو في صيانة اخرى في الجهاز. انا هبدأ اربط المسامير، وطبعا بعد ما هربط المسامير هتنبهروا ان الجهاز سرعته هترجع لاصلها ويبدأ كأنه هو لسه جهاز جديد. انا هو خلاص رجعت كل حاجة زي ما كانت. هبدأ اركب الفيشة في الكهرباء، وهنبدأ نقوم نشغل ونقوم نختبر الشغل بتاعنا. طبعا الجهاز اشتغل وصوته حلو جدا اهوت وسرعته جميلة جدا. وركزوا معايا انا هشغله، طبعا من هنا ده التايمر بتاعه. ولو احنا برضو شفنا ان السرعة بتاعته جيدة جدا، السرعة بتاعته رجعت السرعة الطبيعية. جهاز السنترفيوج جهاز يعني بقى جديد اهوت معايا، جهاز بقى جديد. طبعا ايدي اسودت شوية بس عادي. طبعا لو احنا شغلناه وزودنا السرعات او قللناها هنلاحظ فرق الصوت وفرق السرعات كمان. يعني بسم الله ما شاء الله، يعني الجهاز بقى ممتاز جدا. بصوا سرعة هبدأ اعلي واحدة واحدة واسمعوا الصوت معايا. وطبعا الجهاز بقى ممتاز جدا بقى جديد، ابدأ استخدمه وانا مطمن. طبعا الشربون دوت هيقعد معايا فترة برضه محتاج عملية صيانة. فأرجو لو الفيديو عجبكم متنسوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وممكن تشير الفيديو دوت لأكثر من واحد أو أكثر من زميل علشان الكل يستفاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.